الاكله اللي ليها ناسها وانا ما كنتش تبعهم خالص، بس من بعد ما اكلت الطريقه دي خلتني اغير فكرتي عنها على طول في ثانيه الا ثانيه كده. اكله ترم العظم وتخليكي شبعانه طول اليوم. طبعا مسمينها اكله الاكيله، ناس كتيره بتعشقها وانا خلاص من النهارده هتبقى من حساباتي بعد الطريقه اللي هنشوفها مع بعض النهارده. لما كمان تجربي الطريقه دي مش هتعمليها الا بيها بعد كده. وقبل اي حاجه حابه اشكر كل المشتركين الجدد، نورتوني وشرفتوني وزادت القناه نور وشرف بانضمامكم لينا. لو لسه بقى اول مره بتشوفيني اتمنى تشتركي عندي، وجودك معايا شرف كبير ليا. يسمي الله ونبتدي. واول حاجه بقى هبتدي بيها هجيب العيش بتاعي كده وهقطعه، سواء عيش شامي او عيش مصري او عيش بلدي المتوفر عندك تقدري تعملي بيه. واسهل طريقه تقطعي بيها العيش ان انت تقصيه كده بالمقص وتقطعيه صغير علشان يتحمصوا معانا في الفرن بسرعه. اول حاجه حبيت ابتدي بيها كده هو العيش علشان ياخد راحته كده في الفرن ويكون جاهز معانا للفته. تقدري برضو تجهزيه من قبلها بيوم. هنا بقى قطعتهم كلهم، هندخلهم بقى الفرن على درجه حراره هاديه جدا شمعه كده، وهنسيبهم على راحتهم خالص وهنقلب فيهم كل شويه. مش هضيف لهم اي حاجه خالص، ولا زيت ولا توابل ولا اي حاجه خالص. حتى الصينيه بتاعتي كمان مش دهنها اي حاجه. اهم حاجه من وقت للتاني تقلبي فيهم باستمرار علشان الكل ياخد لون واحد. انا ولعت عليهم من تحت بس ما ولعتش الشوايه نهائي. كمان بعد ما طفيت الفرن عليهم سبتهم كده في الفرن لحد لما برد تماما. ندخل بقى بعد كده على التقيل. لو لسه اول مره تشتري كوارع هقولك بقى تشتري انهي كوارع افضل. حاولي بقى تشتري الكوارع الجاموسي، بتكون بيضه كده. وكمان تشتري الرجل القدامانيه بلاش الخلفيه، لان القدامانيه بتبقى محمله اكتر، بتكون قصيره اقصر من الخلفيه، والخلفيه بتبقى طويله كده ورفيعه. طبعا انا جايباها متنضفه وبخليه يكسرها لي كده. شايفين الحته الموف اللي انا بشاور لكم عليها في المفصل دي دليل على ان هي كمان مش كبيره في السن ومش هتاخد معاكي وقت اطول. لو لقيتيها بيضه هتاخد معاكي وقت شويه في التسويه، يعني ده دليل على ان هي كبيره شويه في السن. بقى كده وهنقعهم في ميه ودقيق وليمون وخل، وبلاش نحط ملح خالص عشان ما تاخدش معاكي وقت طويل في التسويه. نقعهم لمده نص ساعه كده، وبعد كده هغسلهم كويس كده تحت الحنفيه. بعد ما غسلناهم بقى كويس هنجيب حله كده فيها ميه بتغلي على النار، وهننزل بقى بالكوارع بتاعتنا. مش هنضيف لها اي حاجه في الميه دي، احنا بس هنسلقها في ميه وبس. بعد كده بقى هنشيلها اول ما تاخد غلوه كده، هنروح شايلينها كده من الميه دي وهنقلب الميه، وهنشطف بقى الحله بتاعتنا وهنحط فيها مكعبين كده حلوين من الزبده. نحط بقى هنا 3-4 فصوص كده من المستكه، وهنحط بقى ورق لورا وكمان عود قرفه و3-4 فصوص كده من القرنفل، 3-4 فصوص كده من الحبهان. دي بقى التوابل بتاعتنا تقليبه. وبعد كده هننزل بقى بالكوارع بتاعتنا، هنديها صدمه كده وتشويحه مع التوابل. هنضيف بقى بعد كده عليها ميه سخنه بتغلي كده من الكتل، ولازم تكون الميه هنا سخنه، ما ينفعش نحط ميه بارده نهائي. هنا كمان كام من واحده كده من الكوبيبه الصيني كنت نسيت احطها في الاول. هنحط بقى بصلايه كده لحد بقى ما الميه تغلي في الكتل. قطعت عليهم 3-4 فصوص كده من الثوم وقرنين فلفل وكمان طماطميه كده. نزود بقى ميه مغليه لحد ما نملى الحله، واول ما الميه تغلي معانا هنحط بقى التوابل. ولو لقيتوا في اي وقت ريمه على الوش كده لازم تتشال. نحط بقى هنا فلفل اسود وكمون وكزبره ومعلقه سكر عشان تسرع من التسويه. مش هنحط ملح نهائي دلوقتي، هنغطي عليها بقى ونسيبها على راحتها خالص لحد ما تستوي. وفي حله تانية بقى على النار هنحط معلقه سمنه بلدي ومعلقتين زبده. ميكس الاتنين دول مع بعضهم بيدوا طعم رهيب كده للصلصه بتاعه الفتة. هنحط بقى عليهم معلقتين كبار كده هرميين من الثوم، وهنقطع عليهم 5 قرون فلفل كده سبايسي. طبعا لو انتوا زي بتعشقوا الحراق، لو مش حابين سبايسي ممكن تحطوا فلفل بارد عادي جدا. هنحط كمان عليهم معلقه صغيره كده كزبره، وهنشوحهم كده مع بعض لحد بقى ما لونهم يصفر معانا شويه. هننزل بقى بالكمون والفلفل الاسود، هنطشهم بقى بحبه خل كده حلوين. هنزل عليهم معلقتين كبار كده من الصلصه، هشوحهم مع بعض دقيقه كده علشان تغمقلي لون الصلصه. انزل بقى بحوالي كيلو من الطماطم مضروبه كده في الكبه. لو انتي مسبكه صلصه طماطم جاهزه عندك في الفريزر ممكن تحطي. طبعا انا كان عندي صلصه طماطم فحطيتها، وهحط بقى التوابل بتاعتي ورق لورا كده، كسرت كده نص عود قرفه، وكمان حطيته حبهان وكوبيبه صيني. نضيف برده نص معلقه صغيره كده من الجنزبيل، معلقه صغيره بابريكا، وهنظبط الملح بتاعنا، وهنحط نص معلقه صغيره كده من السكر عشان الحموضه والمعده. هنغطي عليها بقى ونسيبها تتسبك على راحتها. تعالوا بقى نعمل احلى رز ابيض للفته. حطيت انا هنا بقى سمنه بلدي على زبده، واول ما اتقدحت معايا حطيت فصين بس مستكه، وبعد كده هنزل بقى بالرز بتاعي، وطبعا غسلينه ومصفيين. مستكه مع السمنه البلدي مع الزبده بيدوا طعم رهيب للرز الابيض. نشوحه بقى تشويحه حلوه، ولازم نشوحه كويس علشان يبقى مفلفل وجميل. هنظبط بقى الملح بتاعنا، وهنضيف بقى ميه مغليه للرز علشان يبقى مفلفل وجميل. مش هنكتر ميه علشان الرز ما يعجنش مننا. هنغطيه كده وهنوطي عليه بعد ما ياخد غلوتين. بقى كانت الكوارع بتاعتي استوت، هنحط بقى الملح بتاعنا وهنظبطه، وهنسيبها بقى تغلي كده 10 دقايق. حطيت كمان على الشوربه كبشه كده من الصلصه ومديالها لون حلو كده وطعم جميل. هنطلع بقى كده الكوارع بتاعتنا في طبق، وسبتها بردت شويه عشان اعرف امسكها، وخليتها بقى خالص من العظم، وقطعتها شاورما كده صغيره عشان تبقى قد اللقمه وما تغلبناش بقى في الاكل. مجهزه بقى هنا الطواجن بتاعتي، هحط بقى
كده كميه في كل طاجن بحيث بقى كل واحد يبقى ليه الطاجن بتاعه. جبت بقى الصلصه اللي كنت مسبكاها وحطيت كده كبشتين 3 على كل طاجن، وسبت شويه صلصه برده عشان نعمل بيهم الفته. حطيت كمان حبه شوربه على كل طاجن. دخلهم بقى الفرن، هشغل عليهم فوق وتحت وهديهم لون حلو كده من فوق على الشوايه، وبعد كده هطلع. الوقت ده بقى كان خلاص الرز بتاعي استوى كده وفلفل وجميل. فين بقى الرزايه برزيتها كده وكمان مش معجنه. نجهز بقى اطباق التقديم. حطينا العيش كده من تحت، هنحط عليهم معلقتين صلصه كده. لو لسه مستمرين معايا لحد دلوقتي اتمنى تدعموني بلايك وتكتبوا لي كومنت حلو من ايديكم الحلوه، وشيروا الفيديو لعشاق الكوارع لاصحابكم وقرايبكم علشان الكل يستفاد. حطينا بقى الصلصه على العيش عشان يدي العيش كده طعم جميل، وهنحط بقى الشوربه. مش هنكتر شوربه عشان انا بحب العيش بتاع الفته يبقى لسه مقرمش شويه. هنغرف بقى بعد كده الرز بتاعنا. جربوا بقى الطريقه دي هتنبهروا بجد، طعم والريحه وكل حاجه فيها في منتهى الجمال. نكتب بقى عليها لاف ليكم كلكم، بحبكم كلكم في الله. هنزين بقى الطباق بتاعتنا. لو انت عامله عزومه على حاجه زي كده ضيوفك هينبهروا بيها وجمالها وجمال طعمها. انا اهويا اللي ما بحبهاش اكلتها لحد لما شبعت، وبصوا ما كنتش قادره حتى اتعشى. رايكم بقى في اللاف بتاعتي دي ولا كمان الشوربه خطيره؟ اعصروا عليها كده عصير ليمونه، مش هتسيبوا منها ولا نقطه شوربه، غير انها مفيده جدا للعظام والمفاصل. وهنا بقى كنا خلاص طلعنا الطواجن بتاعتنا من الفرن، طعمها في منتهى الجمال. تعالوا ندوق بقى ايه الجمال ده. عايزه اقول لكم ان انا بمنتج الفيديو ده تاني يوم، عايزه اقول لكم ان نفسي راحت لها. نيجي بقى لاهم لحظه في الفيديو. ايه رايكم بقى ولا التسويه مظبوطه على الشعره؟ كمان عملتها قبل كده عند ماما وناس ضايقتها مني وقالوا لي لازم تنزليها. عايزين يعرفوا عملتها ازاي؟ سيبكم بقى تجربوها وتقولوا لي رايكم. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاع النهارده. اشوفكم بقى في وصفه جديده. سلام عليكم.